لنفترض انك كشخص مسلم قابلت واحد ملحد في الشارع، في اليوتيوب، في تويتر، في الفيسبوك، في اي مكان، تسيب الشخص ده يلحد كده؟ تسيبه له الحرية في دينه؟ لا والله والعياذ بالله، بل تجعله مسلم غصب عنه. ولكن عشان احنا مش في زمن الاسلام الحقيقي نقتلهم حيث نجدهم، فللأسف الحكومة بتاعتنا فاشلة، ولذلك الدعوة مش هتكون بالقتل والدماء زي ايام زمان، بل لازم تستخدم فيها الطرق والحبكة. عشان كده انا حاولت اجمع لك 5 طرق بيها باذن الله هتخلي اي ملحد يبقى مسلم. اول مرحلة هي مرحلة تشكيكه في معرفة الدين الحقيقي. تحاول تحسسه ان هو ما يعرفش الدين الاسلامي الحقيقي. تعرف يا شيف انت مشكلتك ايه؟ والله مشكلتك انك ما تعرفش حاجة عن الدين. عمرك انت مسكت المصحف وقريته؟ انت كده غلطت. شوف، انت ما تسألوش عن تفاصيل. ليه؟ لأن الملحد والعياذ بالله يعرف الدين أكتر منك، يعرف الدين أكتر منك 1000 مرة، 2000 مرة، 3. طب ازاي يا شريف؟ استغفر الله، لا ازاي؟ أنا هقول لك ازاي. أنت كل اللي تعرفه عن الدين هو اللي اتقالك في كتاب المدرسة، اللي اتحكى لك. لكن في حاجات في الدين أعمق من كده بكتير. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. هو للأسف الشديد سبب إلحاده إن هو قرأ في الحاجات دي، قرأ الدين من الألف إلى الياء، تفاسير، قرآن، أحاديث أنت عمرك ما سمعت عنها حاجة، قرأ في الكتب الدينية والكتب العلمية ده تتوغل في المسيحية واليهودية والبوذية، قرأ في تاريخ الأديان كله. فأنت ما تسألوش عن تفاصيل، ما تحرجش نفسك. الحل الوحيد في الحالة دي هو إنك تقول له حاجة عامة، حاجة شاملة يحس من خلالها إن هو فعلا ما قراش الدين كله. عارف يا شريف انت مشكلتك ايه؟ مشكلتك انك مش فاهم حاجه في الدين. قريت انت كتاب مصطفى محمود بتاع حوار مع صديقه ملحد؟ مشكلتك انك ما تعرفش حاجه عن الدين، ده ملايين بيسلموا كل يوم. مشكلتك ما تعرفش حاجه عن الدين. قريت انت كتاب الدره الثمينه في نكاح السمين الالباني؟ قريته الكتاب ده؟ ما قريتوش. امال بتفتي ليه وبتقول عارف كل حاجه في الدين؟ لوس أنجلوس ليكرز. المرحله الثانيه بقى هي انك تحسسه انه غبي. انا مش عارف انت ازاي شايف نفسك ذكي يا ابني؟ انت غبي برضه، وقعت بنفس الغلط. بقولك حسسه انه غبي، انما ما تقولوش انك غبي. انت تضحك على نفسك وتقول على الملحد غبي؟ اقرا في العلم يا ابني، الدراسات كلها والابحاث بتقول للاسف الشديد الملحدين اذكى من بقيه المتدينين. للاسف دي حقيقه. بص، عشان تعرف عدوك لازم ما تضحكش على نفسك بقدراته، لازم تعرف قدرات اللي قدامك عشان تعرف تلعب عليه صح، لازم تقيمه. ولذلك لازم تعرف ان الملحد ذكي، واحد بيسهر ليل نهار على الكتاب، بينام على الكتاب، بيتغذى كل يوم مقالات علميه، مقضي سنين عمره كلها في قرايه العلم والنظريات، جاي تقول عليه غبي؟ ما تضحكش على نفسك. انا مش عارف انت ازاي شايف نفسك ذكي ومصدق نظريه التطور وان الانسان اصله قرد. برضه تفاصيل تاني، يا ابني انت عمرك ما قريت نظريه التطور، كلنا عارفين كده. ليه تحرج نفسك وتبين له انك ما قريتش فيها حاجه؟ مفيش حاجه في نظريه التطور بتقول الانسان اصله قرد، مفيش. انت كده بتاكد له انك مش فاهم حاجه. انا مش عارف ازاي واحد شايف نفسه ذكي ومصدق نظريه التطور. يا ابني دي من اسمها نظريه، يعني مش حقيقه. بعد كده معلهاش دليل واحد. فتاي درجة أولى، فتاي. أنت جهلك تخطى جهل الشيوخ. النظرية في العلم يا متخلف، معلش والله احنا مع بعض وبنحاول نشرح لك حاجة تفيدك. نظرية في العلم يعني حقيقة علمية 100% طبقا للأدلة. تيجي أنت تقول له نظرية، يعني كده أنت مش فاهم حاجة في الدين. احنا عارفين إنك ما قريتش في نظرية التطور غير من موقع فرسان السنة. We know that. بس ما تحرجش نفسك، حاول تلف له وتدور، دور له على حاجه تانية. يا مش عارف ازاي واحد شايف نفسه ذكي ومصدق نظريه التطور معاش دليل واحد، وكل الادله اللي عليها متكذبه ومتفبركه. والله زي ما بقول لك كده. واللي اكتشف الكلام دوت عالم فيزياء وملحد كمان، اسمه جوان سكالات كوري. هو لوس أنجلوس ليكرز. ما ينفعش بقى الليفلين اللي فاتوا، لازم تخش على الليفل الثالث، لازم تخوفهم.
ده انت هتتنفخ نفخ في القبر يا ابني، ده في تعبان اقرع ب3 رؤوس. والله العظيم ده انت ربنا غضبان عليك غضب الدنيا. والله العظيم ده انت هتتعب في حياتك تعب. والله العظيم ده انت هتتعذب في جهنم عذاب على مقاسه. يا ابني انت عبيط، هتخوفه بحاجه هو مش مؤمن انها موجوده. خوفه. Los Angeles Lakers. المرحله الرابعه بقى هي انك تحسسه ان حتى لو هو ملحد ومقتنع، حياته بدون الاسلام مش حلوه، مش مسكره، مش جميله. تعرف يا شريف والله العظيم انت مش هتدوق راحه البال الا لما تكون مسلم. تعرف يا شريف والله العظيم نسبه الانتحار في الدول الملحده اعلى بكتير قوي من نسبه الانتحار في الدول المسلمه. طب تعرف انت لو مت ولقيت ان في اله انت الخسران، انما احنا لو متنا وما لقيناش ان في اله مش خسرانين حاجه. خدها بالاحتمالات، خش في فريق كسبان. خلاص فكك من ده كله. يعني انت ايش عرفك حياته؟ هو اشتكى لك قال لك ان حياته وحشه؟ خلاص نفترض ان كل الاساليب اللي فاتت ما نفعتش، هنعمل ايه؟ الطريقه دي للاسف الشديد انا ما كنتش عايز الجا ليها، لانها طريقه قاسيه يستخدمها هتلر لاقناع ملايين من الناس بحاجات هم مش مقتنعين بيها. ذكرها جورج أورويل في كتابه 1984 واسمها The Big Lie Theory، وهي إقناع الناس بحاجات هم ما كانوش مقتنعين بيها، كذبة وهو أقنعهم إنها صح بتكرار الشيء مرات كتير حتى لو ملوش معنى، وفي الآخر آجلا أم عاجلا هيصدقوه. تعرف يا شريف ان الاسلام كرم المرأة وجعلها جوهرة؟ الحمد لله على نعمة الاسلام. تعرف يا شريف ان الاسلام حرر العبيد؟ الحمد لله على نعمة الاسلام. تعرف يا شريف ان احنا المفروض نقتلك في ديننا؟ وقاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر. اما هل برضه لكم دينكم ولي دين؟ اشمعنى اخترت دي؟ لا ناصح يا عم النبي، ناصحة بتاع تشغيل الدماغ. بس هنا الفكرة بقى، الفكرة انه ادانا اوبشنز. اوبشن 1 نقتلك، اوبشن 2 نسيبك لك الحرية في اختيار دينك. ديننا يحث على استخدام العقل وحرية الاختيار، عشان الكفرة الغرب يقول لك مفيش حرية في الدين، كفرة. الحمد لله على نعمة الإسلام يا شريف، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإسلام. طب أنا هوريك حاجة بقى بتريح الأعصاب. اصبر كده فين؟ أنا هوريك بقى إيه؟ حاجة كده على مقاسه، حاجة كده إيه؟ اصبر بس. اسمع بقى. اسمع يا ابني وحس يا ابني. حس على دمك يا اخي. والله العظيم حرام عليك كده. حرام عليك والله. اسأل شنو انت طارية. أين زمن الصحابة؟ أين زمن الصحابة؟ الحمد لله على نعمة الإسلام.